السلام عليكم. بن كيران، ها العار لما عطينا اتساع خويا من هذا الوطن هذا، وبعد منا الله يرحم بك الوالدين، عطينا اتساع. صافي شبعتي فلوس، درتي ال ferme، درتي الفيلات، درتي مدارس، عطينا خويا اتساع. مازال شنو باقي كتخربق لنا في هذا المغرب؟ انت مازال ما تخربق لنا في هذه البلاد اصاحبي، شنو باقي عندك مازال تخربق؟ سير اصاحبي اتقى الله شي شويه، سير اخويا دافع على بلادك شنو خاصها. لا تدافع على انت، راه ايران، اليهود حق غيجيو يستعمرونا، اليهود غيديروا لنا، وكاين شي يهود قدكم نتوما. حمضتوا في هذه البلاد كاع، البلاد بغا يتفرقوها، واكلين في البلاد، شاربين فيها، عايشين فيها، دايرين فيها المال اللي ما يدارش، ومازال تابعين المغرب. سيروا اخويا، اللي بغى ايران يمشي اخويا لايران. سيروا اخويا هزوا رحيلكم وسيروا لايران، بعدوا منا. بغيتو فلسطين، سيروا اخويا عند فلسطين، خلونا حنا اخويا مع المغرب ديالنا، ما خصنا مشاكل. وانتم تنوضوها من هنا، تسعروها من هنا، تسخنوها من هنا. هادشي راه بزاف، والله الا بزاف بالله. صافي الشعب راه عاق بكم، مرضتونا، بركة عندنا يكفي، الله يجعل البركة من المرض ديالكم. ما درتو والو، مازال تابعين بعض الانتخابات ومازال باغا تشدوها في الانتخابات. والله صوت لا ديتوه بالله، والله صوت نكون هو خائن ديال هذا الوطن، والله لا دا شي صوت من عند شي مواطن. المواطن صافي راه عاقو. سير اخويا مع ديك الطبقة ديالك كتنوضوا ديروا احتجاجات وتوقفوا احتجاج وديروا عقده ايران. ايران شنو هي ايران؟ ايران راه ضد الوطن، ايران راه كتمول البوليزاريو، راه كتسلحها، راه كتعطيها الاموال، تعطيها العذاب الكحل باش ينوضوا يهاجموا المغرب. وتنوضوا تقولوا حنا ايران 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 ايران، باش ايران باش نفعنا؟ سير اخويا اللي ما عنده غرض بهاد البلاد وهاد البلاد ما حملتوهاش، وهزوا حوايجكم وسيروا اخويا حاربوا مع ايران. راه كنعرفكم انا رجال، ماشي عا بالفم في الشوارع وتبغيو تهجوا المواطن. المواطن راسو خاوي، كتجي تبقى تعمروه بدوك السياسة الخامجه ديالكم، داك المرض الخامج ديالكم، تكرهوا المواطن في الوطن ديالو. نتوما فاش كتضربوا؟ كتضربوا في سيادة البلاد وكتضربوا في ملكنا، هذا هو الهدف تاعكم. نتوما ما كتبغيو تهرسوا لنا الملكيه. سير الله يهرسكم في صحتكم ان شاء الله يا بصحة الوالدين، من كل هو شفار وخائن. سيروا على الله وعليكم قد ما صبتوا صحتي المجرمين. مغاربة لا ثقة في هذا ولد الحرام هذا اللي كيقول لك المغرب فيه وفيه، اعرفوا بان راه ولد الحرام وكذاب ومنافق وكيبغي يهرس لنا بلادنا. السلام عليكم.